يلا يا عمرو الاكل جاهز. واحد جعان. ايه ده؟ ايه؟ انت عامله ايه ده؟ ايه الرز ده؟ رز معمر وفراخ وشوربه هيلسن العصفور. رز معمر ايه يا بنتي اللي عاملاه مع الفراخ دي عايزه رز بشعريه. يا انما رز سلام، ده معمر. بيبقى جميل الرز المعمر مع صينيه الفراخ بالبطاطس. وعامله لك اهو شوربه لسان عصفور انت بوظتي ومخلل. الاكله. ليه يا عمرو بوظت الاكل؟ يعني انا تعبانه ده كله في المطبخ وبحط لك الاكل تقول لي انت بوظتي الاكله؟ ما تعملي يا بنتي رز بشعريه. ايه الرز المعمر ده ما بيتاكلش معاه الفراخ كده. لا ده والله ده بيبقى جميل. انا قلت تغيير، يعني احنا بقى كل شويه بعمل رز بشعريه مع الطبيخ، فقلت تغيير اعمل رز معمر. ما شوف انت عاملاه اصلا. انا اصلا ما بحبش اكله مع الحاجات دي. انا باكله بحته لحمه محمره. انما فراخ صينيه يعني جديده. انت بتاكله بحته لحمه، ما ينفعش تاكله بحته فرخه؟ فرخه مش مع الصلصه والكلام ده. المعمر ما بتاكلش معاه صلصه مين يا قال ماما. لك يا ابني انا اللي الكلام بقول ده؟ لك كده. انا طالع متربي على كده. طب خلاص عديها يا عمرو المره دي. وبعدين هو انا مستقلتك الصبح قلت لك عايز تاكل ايه، قلت لي اعملي اي حاجه. اه. طيب عملت لك اي حاجه. هو ده اي حاجه بتاعك. تعملي رز معمر وعارفه ان انا ماليش فيه. طب ما انا عشان على بسالك. مزاجك انت. طب ما انا بسالك يا ابني، بقول لك اعمل اكل ايه، انت ما بترضاش ترد عليا وتقول لي اعملي اي حاجه. تعالي كده قربي. تعالي. في ايه؟ هو ايه ده ان شاء الله؟ انت ده بص ده وشه يا ابني عاملاه محمر. مسلح. طب ايه ده؟ دوقه بس، طب دوقه. ما انا مش عارف اضغط. ايه يا ده؟ سلام، مش عارف تضغط؟ والله هو جامد. بذمتك مش عارف تضغط؟ بسم الله. طب بذمتك دوق كده وقولي الحقيقة. قول انت. هو حلو والله بس اكله مع الفراخ لا. يعني انت عايز ايه يا عم؟ يعني انت عايز ايه؟ بص هو حلو. بس ممكن طبق رز كده بشعريه صغير ليه؟ والله العظيم حرام عليك. عشان انا ما اتغديتش ومستنياك ده كله واجي احط الاكل تقول لي لا قومي اعملي لي طبق رز بشعريه. خلاص هاكل. انت انا سديت نفسي من الاكل من قبل ما اقعد معاك. يا ست خلاص هاكل. ما انت هتاكل غصب عنك بقى وتبقى متضايق وتقعد بقى تقطمني طول ما احنا بناكل. سيبك من الرز. هي الفراخ مش محروقه سنه ولا انا بتهيألي؟ والله العظيم ما محروقه ولا حاجه. والله العظيم جميله. انا مش عارفه اقول لك ايه والله. تسلم ايدك. يلا بعد ايه تسلم ايدك؟ خلاص. بعد ايه يا عم؟ بعد ايه؟ يلا عشان انا جعان. يلا ناخد المحروق مش مشكله. خليها علينا.